بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا سبحان الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. سبحان الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى ما شاء الله. بارك الله. صراط صراط الله
ألا إلى الله تسير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى سبحان الله سبحان الله. ألم يجدك يتيما وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. سبحان الله ما شاء الله. كلا
والله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا ما شاء الله. فسبح بحمد ربك